يلا مساء الخير شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ مشتاقين. اعذرونا بدنا ننشر يومية لان ملتهين بالدوام وما نقدر يعني يومية، فاعذرونا بس هالايام ان شاء الله بعدها ننشر لكم يومية. ماشي حبايبي. هسه دين العصر فاتح التور كلها. جيت من الدوام ايش لقيت؟ لقيت الرماني هذا مالتنا المقصوص. وينك يا الرماني ذاك؟ هذا وين لقيته باعه؟ اقول لكم ما تصدقون، هو بس ريشتين منه وريشتين مقصوص. لقيته على ذاك التانكي ممكر، ذاك التانكي الابيض مال جوارينا. هذا التانكي الابيض يعني فرق بيتين. على ذاك التانكي لقيته زين. ايش قمزه ايش وده ما اعرف. المهم طلعت الطيور، جبت لي نكل هنا، ظليت العب بيهن. اجى الطير وين؟ صعد على هذا البيت، واجى من هذا البيت عاد اجى نزل بالسطح. انا ايش سويت؟ جريته. مو بس هو جريته، جريت هذا الشذري. وين الشذري؟ جريت هاي معين السود، هاي الزوجة. قلت ما عليه شيء مخلفة، جريتها. يعني ان شاء الله نهاية الثالث يطيرن ان شاء الله. الشذر هم جريته. المسك هو مجرور، ما بي ماكو. عندنا الزبيري هذا ما شاء الله زاف، قام يزوف عندنا. خير وبركة. الكربلائية ما شاء الله استعادت عافيتها بجهودكم اخوان، تعليماتكم. الواحد جاب لنا طيور هدية، قلت خلنا اصور لكم اياهن، لان اي طير يجينا بالسطح هدية نصوره على مود تعرفون. الطير اللي يجينا هدية والطير اللي نلزمه احنا بدينا. راح اراويكم هاي الكرتونة، اشوف شنو بيها. هاي الكرتونة اشوف شنو بيها الهدية. هاي بعض الطير كلها مشبشب مطاردة. كلها مطاردة الطيور وتشبشب. يلا حبا خلينا نشوف الهدية. بسم الله. من جابوناهن البارحة، بس انا ايش سويت؟ تصوير حفظته لكم، صورتهن. عندنا هذا اول واحد ما شاء الله، طار ايراني لبخ، باعوه بس بذيل ابيض. طير تحفة ما شاء الله، طير تحفة. هذا اول واحد، هذا اول واحد ما شاء الله. نشوف الثاني شنو. احمر ادلع، احمر ادلع، طير كلش حلو، عمره صغير مخلف مبين اياته. هذا الثاني، هذا الثاني. نشوف الثالث شنو. الثالث خضراوية، بس خضراوية فول، كعكولة كلش حلوة ما شاء الله. طيرة نسل، نسل الطيرة نسل. هاي شنو الريشة اللي بعينها خطية؟ ايه وخرناها. هاي الطير الثالث الهدية. مشكور حجي على الهدية. ذني ثلاثة هدية. هذا التار ما شاء الله، وهذا الأدلع،
وهاي الخضراوية. ذني 3 طيور جتنا هدية، يمكن 2 في حلة وتك طيرة، 2 في حلة وتك طيرة. عندنا هذا فرخ الزاجل قام ينزل من الحلة، هذا ما شاء الله. حنكثر لكم الزواجل ان شاء الله، والبصراويات من كثر لكم اياهن. جماعة البصراويات جماعة الزواجل هم تدللون علينا، ماشي تؤمرون. يريد يطير باع يريد يطير هذا البصفر. يلا حقطع ان شاء الله وارجع لكم. هما نطير الطيور نشوفهن او عليه شقطع. يلا نطيرهن باع يدي يطير، بس يدي يطير هذا الاصفر. يلا يا البصراوية، باع البصراوية، باع اللوت مال البصراوية. بس شوفوها شوف عبن بالهوا. باع ما شاء الله ما شاء الله. تشوفون هي قامت تبرم هيك. في البصراوية توقع. هاي بقى شلون قامت تلوت هوا شوية هيجي. شوية بيها هوا، الهوا يعني غربي. لا يروح على الغرب يعني الهوا. البصراويات هي هسه مطيارها وين والتور وين مطيارها يختلف. شو اسوي؟ لازم اتولدها ويا التور. ما يدرون البحر ما صورنا. قلت لكم دوام الفترة هاي ان شاء الله، الايام الجاية ان شاء الله تصوير يوميا ان شاء الله. اشترك ويانا بالقناة حبايبي، فعل الجرس. عندنا زوجا بهم تور هواية زوجا، يعني اكو تور. عندنا هاي الحبرية فحل طيرة الاصفر الحج اللي طلعته، زوجها هذا المصبوغ ذاك مصبوغ الشذري. خلصنا هاي امتين. هذا زوجه وبعد ما ان شاء الله. يلا يعني نرجع لكم ان شاء الله. تحياتي. رجعنا لكم شباب حبايبي الطيبين الغوالي. طلعت الحمر، حبست التور وطلعت الحمر. قلت خطية ما طالعات من الصبح لي هسه، خلي يطلع عن خطية يتونسن يفترن. الفحلة تاخذ طوايرها، يعني هم حقهن. يعني الطير تدرون يعني يظل محبوس حالته النفسية تنكسر، يعني يتعب.
فلازم يطلع، حتى لو تخصص لك يعني تقريبا نص ساعة ساعة، اذا ماكو الا لازم يطلع بالسطح. فاستغلينا قلنا خل نطلعهن خطية. هسه شعدنا هذين مطوردات. وين هذين مطوردات. شعدنا ذني الصفراوية وذاك مطوردات. شعدنا عدنا هذا خطية ابرج المقطومة التكرجل، هذا ماكو بعد خطية. هسه شعدنا هاي الدلعة، وهذا الطير جاب لنا الحجي هدية. ذني طيرة وفحل، يعني هاي الطيرة وذاك فحل. هو فحل طلع هايج يعني فوري، باعوا يعني ماكو، كل ربع ساعة يفوري يعني، بس يشوف له طيرة يمه. هسه ايش كم طيرة عندنا خلنا نحسبهن. هاي وحدة خضراء كلش حلوة ما شاء الله، فتشي تحفة. اقرب لكم اياها وتشوفوها، يعني فتشي طيرة كلش حلوة. هاي وذاك الادلع، هذا الادلع طيرة فحل. يعني ايش عندنا هسه خلينا نشوف. هذا فحل بعد مزاوج، كل مكعكل زاوج ذيك الزلفيانين لين شوف طبا ذولاك شوف. عندنا هذا فحل، هذا مزاوج خطية 2 لا 3 يمكن 3 فحلة عندنا مزاوج. وش كم طيرة عندنا؟ الدلعة والمكعكلة وهاي والكعكلة الثانية 4، تقريبا 4 طواير لو 5. والشعلة بأسود هاي يمكن 6 طواير عندي، 1 2 3 4 5، يمكن 5. اي تقريبا 5 طواير ما زوجات عندنا. وعندنا يمكن 3 فحلة لا 4 ما زوجات، هم راس براس زين، يعني متساويات زين، ماكو اشكال. خوش نبي هناك خطي خلي ياكله. عندنا الواحد صديق طبلنا من امريكا من شيكاغو، هم عنده حمر بس كلش حلوات ما شاء الله. بس يمكن هن انا شفتهن يعني مو مال مطيار، يعني تشبشبن، بس طيور حلوه ما شاء الله، يعني بارده عليه. تحياتنا له، قناته كلش حلوه، نشرها الواحد بالرابط. فطيور كلش حلوه، عنده حمر عراقيه يعني مالتنا بامريكا. باحو كلش عجبني اسلوبه وتصرفه ويا الطيور، وشلون مسوي لهن السلات، فترتيب كلش حلو. باعوا شلون قايم فاري، باعوا ذاك الادلع، باعوا هو مشكول. فد يوم وين افتح اشكاله، بلكي تزوج هاي الدلعه، يزوج هاي الخضراويه، اي شيء خليه يزوج، بس يزوج افتح، ما طيرناهم اليوم، حتى لو طيرنا يعني ماكو دين المغرب، راح تصير دين المغرب يعني ما مشترك اشترك ويانا حبايبي بالقناة، فعل الجرس. تحياتنا لكم حبايبي. اي استفسار اي موضوع حول الطيور ان شاء الله اللي نقدر له احنا نجاوب، ما نقصر وياكم. بس لقيت بيضة واقعة بالقاع مال الحمر، بس ما اعرف مال من، مكسورة ما اعرف. بس عندنا هسه بيضا يمكن 3 ازواج، عندنا بيضا من الحمر، زوجين 3 ازواج بيضا. يا الله، يلا حبايبي تحياتنا لكم، يلا مع السلامة. رجعت لكم قلت ما دام اكو بعد مجال طيرت البصراويات، لان عندنا دائما يطلبون البصراويات عندنا، فاستغليت الوقت يا دوب. قلت خلنا نطلع البصات. هسه البصات ما شاء الله صارن 8،
ويا المخاليف. هسه لو اكو هوا كان شويه ذيك الساعة كنت مطلع الحمر اكو هوا، بس هسه يا دوب. دائما متابعين اكو عندنا يحبون البصراويات، فيقول خلينا وقت للبصراويات. فانا دا اقول له يعني اللي يحبون البصراويات اذا ماكو هوا يعني ما تتونس بالبصراوي. شوف ديلوتن بس مو ذاك اللوت، يعني بالهوا انت تتونس اكثر من عندي ومن بابا. هسه صارن 8 ما شاء الله. بلكي الله نكثر لكم اياهن، نطلع وجبة حلوة من المخاليف. بلكي بناتهن يطلع نضبط من عندهن. شوية خلينا نعطي زوم. هسه اوكي. ما دام قبل ما تغيب الشمس شلون الجو، شلون غرب. رجع الزوم قربا. هاي اللي نقدر له احنا نستغل الوقت ونطيرها. ذاك بعد ما يقدر راح ينزل، باعوا ما يشمر نفسه، طير كبير. ذاك هناك شمر نفسه. هذا اجى هذا باعوا شلون قام يلوت. هذا لو هوا كانت ونستهم، بس هوا ماكو. المهم صورنا لكم اياها، الحمد لله والشكر. خلينا نشوف البيضة. والله وين البيضة؟ البيضة طيرها. تعال خل صور ليش خل نطير البيضة. هاي البيضة وياها.
هاي البيضة البصراوية هسه طير جس الله. اي طارت ما متعودة مو طير التور. يلا يلا شيل نفسك وياها هني. انت هنا مكانك هنا ويا البصراويات بس شو اسوي؟ ايه ايه وياهن. هذا تعب نزل بعد ما بي فايدة. تعب هياك خلي ينزل بعد هاي همي خلي ينزل. هاي البيضة والبخارية نفس اللوت هماتين يعني هي طائرة لوت بالضبط تقريبا. هاي نزلت هاي ما شاء الله عدلت قامت تعدل. هاي نزلت شوية. هي كانت مخلفة هي هاي وتوجعت عندنا وبعدين طيبناها وصارت متابعينا يعرفوها. يلا حبايبي تحياتنا لكم. المقطع صار طويل. هاي البصراوي البيضة غنين. هذا حاط طحل السوداء. يلا تحياتنا لكم. ما مشترك اشترك ويانا بالقناة فعل الجرس. واي سؤال اي شيء استفسار احنا ان شاء الله نقدر نجاوب عليكم بخصوص البصراويات والحمر والتور. مع السلامة حبايبي.